الكثير من الإثارة على هذا الشوط. أوباميانغ الذي يتحول تنفيذ ركلة الجزاء تنازل عن الكرة اليمينية أوباميانغ يستعد من قاد الفريق للنهائي بالهدف الذي جاء في الوقت الأخير. يتحرك أوباميانغ ويسجل من أجل أن يقود القادسية للعودة في المباراة النهائية، ويسجل هدف يخلص فيه الفارق ويعطي عملا للقادسية في شوط المباراة الثاني، ويقول للاتحاد بأن المهمة لم تنتهي بعد في كأس الغالية. الكأس الغالية تحتاج للكثير. أوباميانغ يسجل هدف من علامة الجزاء ويعطي فرصة القادسية ويعطي